السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. أثاث ثقة كانت عند الوعد تاعها وجاتكم ب un mois تاع les promotions. نعم ايه، شهر تاع les promotions اللي راح نديروه لكم في محلكم، محل أثاث ثقة. كيفاش راح ندير لكم la promotion؟ راح ندير لكم une semaine spécialement les salons، يعني كل يوم راح تشوفوا صالون راح ندير لكم عليه تخفيض. كيما اليوم جيناكم ب le salon coquillage اللي راح يكون عليه تخفيض بزاف شباب، وان شاء الله كامل تستفادوا من هاد la promotion خاوتنا. والسمانه الجاية ان شاء الله راح تشوفوا تخفيضات في les chambres à coucher وهي رايحة خاوتنا، يعني جميع حاجة موجودة في محل اثاث ثقة راح تشهد تخفيض. انتم ما عليكم غير تستفادوا من هاد la promotion خاوتنا. واش نزيد نقول لكم، راح يرافقنا في هاد la vidéo الاخ خليل والاخ حليم وراح يزيد يفهمكم اكثر. انتم ابقاو ما تزابيوش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي خواتاتي، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم انا خويا خليل ان شاء الله نشرح لكم هذو les salons coquillage اللي درناهم تخفيضات مدة اسبوع، وذو خويا خليل يزيد يقول لكم الكلمة. مرحبا بكم، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. كما قال خويا حليم، راه كاين جديد، راه كاين جديد من العيار الثقيل. هذه السمانه اللي راح ندير لكم un buzz كبير تاع les salons من كل الانواع. حاب يقول اليوم نبداو لكم بهذا الصالون coquillage اللي راح يكون disponible لمدة سمانه. خوتي خواتاتي، كيما قال لكم خويا خليل، هذا les salons كل يوم واش عندكم، chaque jour راح عندكم les salons فيهم تخفيضات مده اسبوع، كما عودناكم خوتنا، كما وعدناكم وقلنا لكم ان شاء الله كل سمانه واش عندكم تخفيضات. بسم الله، اليوم راح نبداوكم ب les salons coquillage. هذا الصالون coquillage اللي معروف في محل اثاث ثقة، اللي toujours يخدم في sept places، زدنا له table basse plus table de coin. ولا واش قال خويا خليل؟ كما قال لكم خونا حليم، السما حاب يقول هذا le coquillage اللي راهو disponible في محل ثقة بكل كما يقول لك انواع، بيقول les couleurs disponibles، كاع les couleurs. ودرنا لكم promo هذا اللي راح يكون كما يقول لك لمدة سمانه، فيه table basse وخيروا table basse اللي عجبتكم plus une table gigante. حاب يقول هنا نمدوا لك table basse و table gigante هديه من مؤسسة الثقة. الصالون اللي كان يدير 12 مليون و800 وحده، شحال ولا دركا؟ 12 مليون و800 فيه table basse هذه بها بولادها plus 3 pièces، هذيك تخفيضات مازال كما قال خويا خليل ولا في الاحلام. خوتنا ان شاء الله وعدناكم ونوعدوكم ونقول لكم كل سمانه واش عندكم. كما كنتوا تشوفوا اليوم les salons coquillage اللي درناه به ب la table تاعو ب 12 و800. حشيه كاين الجديد في الارك، كل يوم واش عندكم؟ كاين pilote، كاين الارك، كاين بزاف انواع تاع les salons. même النقل راه يكون مجاني من مؤسسة الثقة، هذه من مؤسسة الثقة. حاب يقول اتصل من عنابه، من قسنطينه، من وهران، مستغانم، تلمسان، الصحراء، صالون يوصل عندك للدار ويتحط في دارك وخلص في دارك. انت ما كما يقول لك انت ما تشقاش عليك، غير بالهاتف اتصل في الارقام تاعنا اللي تشوفوهم toujours اسفل الشاشة، وراح تلقاو كما يقول لك المفيد في محل هذا الثقة. même كما قال حليم، العشية راه كاين عرض المباشر، هذا العرض المباشر اللي راح يكون فيه صالون واحد اخر خويا حليم، فيه تخفيضات تاع صالون واحد اخر. وكما قلنا وعدناكم خوتنا مده اسبوع. الصالون هذا اللي راهو 7 places معروف على كل تعريف، كما يقول لك المراة الجزائرية ولا كما يقول لك les jeunes ولا الشباب الجزائري يعرفوا الصالون coquillage هذا اللي مخدوم من مؤسسة اثاث الثقة. 7 places فيه les couleurs. نبداكم ب 3 places خويا حليم، 3 places تاعو ها قدامكم، اوصفوا لهم. بسم الله، 3 places تاعو toujours تخدم ال matelas بال D30، la garantie في محل اثاث ثقة كاينه داخل بال bois rouge، les pieds تاعو بال hêtre، les couleurs في ال anti-tache راهم disponibles، ودوك تشوفوهم في الفيديو كاملين مكمولين. خاوتنا ان شاء الله تستفادوا معنا في هذا العرض اللي دايرينو كل اسبوع ب les salons، ان شاء الله تستفادوا معنا كاع الجزائريين. اي حاجة كما قال لك خويا خليل تخصك اتصل بينا على الارقام وتقعد في دارك، حنا نجيبوه لك تخلص في دارك. les places تاعو كيما راكم تشوفوا، هذا الصالون spécial خدمته الذيق. حاب يقول صحاب الناس اللي عندهم social ولا l'AADL، الصالون هذا راح يساعدك، راح تربح مع طابله و table gigante، وفيه كاع انواع تاع les tables و table gigante. هاهم كيما يقولوا تاع une place تاعو حاجة bien finie، la finition anti-tache، même les couleurs demandées في ال gris، في ال rose، في ال marron، في ال blanc، فاش حبيت. هاو blanc cassé تاعو اللي خرج تحفة. هاي la finition، هاي la finition من محلات اثاث الثقة. كما يقول لك انتوما شرفتمونا، toujours راكم تتبعوا فينا، حنا بالوعد تاعنا راح ان شاء الله باذن الله نكونوا صادقين، والثقة من محلات اثاث الثقة toujours راح نكونوا بقوة. انتظرونا هذه الايامات، راح نكونوا كل يوم كما قال خونا حليم، راح نكونوا كل يوم قنابل من النوع الرفيع. حاب يقول وجدوا رواحتكم، راح تشوفوا ال buzz كبير في قناتكم المحبوبة اثاث الثقة. للتذكير، اثاث الثقة راهي متواجدة. في القليعه، ولاية تيبازا. نحن الاصل والباقي تقليد، باش تعرفوا بلي اثاث ثقة ما كاش محل غير محلات اثاث ثقة اللي متواجدة في تيبازا. وخويا حليم، حنا رانا هنايا باش نفهموا les clients تاعنا انهم هذا تكريم لهم، هذا هما المجهود، الحمد لله، الشكر من عند الله اللي وصلنا لهذا كما يقول لك العالميه، تكريم لهم. انا كنت غايب والله غالب، شفت انا كنت نتبعكم غير في الوسمو، والحمد لله رانا ولينا، كي ولينا وجدوا روحتكم راح يكون جديد. ان شاء الله. خاوتي خواتاتي، ان شاء الله هذا الفيديو راح تشوفوا كاع les couleurs تاعو، اي couleur تعجبك في المحل اتصل بينا وحنا نكونوا في خدمتك 24 ساعة على 24 ساعه، كما عودناكم. ان شاء الله احنا بروميناكم وقلنا لكم باللي ان شاء الله هذا la semaine ندير لكم تخفيضات في les salons. هذه la semaine كاين بزاف مفاجات في les salons خاوتنا، وان شاء الله دائما كما قلت لكم دائما نكون خفيف عليكم، وكما يقولوا بعد الكلام سلام. سلام.